L'équipe، السلام عليكم. الفيديو تاع اليوم c'était pas prévu نحطها لكم في يوتيوب، شغل كنت حاب نحطها غير في تيك توك. حقا l'équipe، راني نخدم في تيك توك وانستغرام مع فايس، في يوتيوب ما كانش، تسمى اللي تحت ال description ما تراطيش ليه الحالة مولعه. واخيرا ازيز دار لنا collaboration، كنقول لكم مع من تحيروا l'équipe؟ مع غريندايزر. تعرفوا ذاك غريندايزر تاع بكري؟ علي علي بطل اصلي. تسمى تقدر تقول باللي finally داروا لنا des produits كي تروح انت دوكا ك gamer تقول باباك شريهم لي، يشريهم لك، شغل هو فرحان وقانع باللي شرا لك العفسة هذه. علاه؟ parce que راني بدل داروا مع collaboration اليوم خاوتي. غريندايزر بالك نتوما كاينين حيت صغار ما يعرفوهوش ولا، mais الجيل تاعي وما قبل يعرفوه bien. عندنا حنا ما لحقناش عليه بزاف، mais باباك يعرفوه، موك تعرفوه، كان يلعب شو داروه في سبيس تون، داروه بكري في الجزائر، شغل غريندايزر يا جدكم غريندايزر l'équipe. تسمى كي تروح تقول باباك حنشري PC تاع غريندايزر، normalement سيبورتيك صاحبي. Bon، علاه كنت حاب ندير ال produit هذا في تيك توك ومانيش حاب نديرو في يوتيوب؟ parce que علاه؟ parce que ال produit تاع اليوم راح يجيوني منه خوتي خمسة des produits اخرين كيفو تاع غريندايزر. بعد كنت حاب ندير لكم بهم مونتاج، والله تحمست، قلت جماعة يوتيوب والله ما ندخلهم ندير لهم فيديو على البوتي هذا وحده ومن بعد نزيد لهم به مونتاج تاع PC. ما خوتي abonnez وما تراطيوش. عندك خوتي ال GT 301 تاع ازوس collaboration مع غوندام. تبعنا خوتي، قبل ما نضرب لكم boîtier هذا تشوفوا، il faut تفهموا حاجة بلي انا كنت فاهم النقص. انا كي بعثوا لي ال boîtier هذا ازوس قالوا لي بلي هذا ال boîtier special edition. انا واش سمعتها في ودني، مخي واش استوعبها؟ دخلت منها special edition، منها خرجت limited edition. كنت حاط في روحي بلي ال boîtier هذا شغل اصدار خاص، تسمى كاين منه 10 حبات ولا 50 حبه، parce que ازوس يديروا الحوايج هادو، يخدموا produit يديروا منه par exemple special edition وما يتباعش بزاف، كاين 50 ولا هذا limited، تسمى ما تكسرش راسك، يتباع وكاين وتقدر تشري منه 10 على حبيت. تسمى خوتي انا فهموا ازوس كي كولابورات مع غريندايزر واش داروا؟ داروا deux couleurs، parce que كاينين deux teams، كاين انتل وكاين AMD. داروا غوندام وداروا زاكو، وحده تجيب الابيض وكاين ال team اللي طاحت فيها انا اليوم اللي هي الحمراء. Mais l'équipe، نجيب لكم البيضاء ونجيب لكم الحمراء، parce que على بالي تموتوا على الجميعات، donc ندير لكم جميعه تاع انتل بها وندير لكم جميعه تاع AMD بها. على بالي على بالي. بسم الله يا ربي. اوه، شوف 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 زاكو deux l'équipe. شوف هذا déjà ال côté تاع الظهر تاع ال boîtier دايرين لنا فيه هادي، parce que كاين بزاف، انا واحد من الناس عندي بزاف صحابي شارين des boîtiers وما عمرينهم ب les stickers. تهلاو فيك، هذا جاي شغل special edition غريندايزر منا مطبوع وحده في الحديد، ما تخافش عليه سما يتخدش ولا، parce que صبيغه directe الحديد بصبيغه روعه. بصح ال front l'équipe، parce que ال boîtier درنا نعرفو déjà انايا اللي هو 300 ازا ازوس، كاين l'édition تاعو normal اللي يجي noir، اللي يجي عادي تاع التوف، خلينا منه. Mais خاوتي شوفوا الجمال، شوفوا ال design، شوفوا هنايا الهندسيات. ها السبته هذه هنا باش est-ce que السبته هذه دايرينها ديكور برك. خاوتي عندهم ثاني boîtier واحد اخر يجي كبير ندير له سبته من الفوق تهزو بها، هذه هنا جاية côté décoration. الطوا تاعو من الفوق فيه غير الفلتر تاع الغبرة. من عندك ال front panel وين تركب les USB تاعك وديماريك. شو ال design تاعها l'équipe، جاية كحلة وكذا، وعندك ال logo l'équipe هذا تاع الجريندايزر. خوتي ما عرفتش علاش جاتني bizarre، parce que اول مرة شغل نقدر نطق كلمة جريندايزر وشغل حاسه شوية يمكن جيتني، mais معليش. منا خوتي فيه ال glace، اصبر شنو ديكوفري دوك معاكم بعد sur place، parce que هذا وين فتحتو سجاج ماشي هذا tempered glass، ماشي داك البلاستيك اللي يجي، اسمع هذا خوتي ما يتخدش. نوليو ال côté التحتاني واش فيه؟ يعني حاسب واحد الحاجة قاعدة تلعب فيه، فلتر واحد اخر ثاني هنايا تاع غبرة، اربع رجلين تاعو ال design تاعهم ديما جاي. الفلتر هذا هنايا l'équipe، اصبر دقيقة نفيريفيو حاجة، est-ce que هو جاي مرخوف ولا خرج على ال socle؟ Oui، خرج على ال socle. هاو هنايا عنده واحد السنات كيحكموه، chaque سنات حكموه على côté باش الفلتر تاعك ما يروحش. L'équipe، côté design هذا شنو نقدر نحكي لكم عليه؟ بقى دوك شوية دوك نبدل لكم ال vue تاع الكاميرا تشوفوا عفايس اخرى من الداخل نديكوفريو واش كاين فيه. Mais لازم حاجة نزيد نقولها لكم ثاني، ال boîtier هذا هنا complet مخدوم خوتي بال métal، à part ال façade هذه هنا تاع ال front تاعو مركبين له هذه complet بال plastique. Mais ندير له واحد اللمسة انا روماركيتها صح، شغل خوتي ندير له واحد ال texture ولا خاتشين هذاك البلاستيك باش يجي نفسه نفس ال métal. سما كي تشوف هنايا texture تاع الحديد وتاع ال métal كيف كيف، سما انا نزيد لهم زايد واحد شايف. L'équipe، ال filtre هذا تاع الغبرة تاعو يجي شوية différent على الفلتر اللي يجي من تحت، parce que هذا يجي مخدوم بالذكير، هاوليك شغل يتحكم direct. Design تاعو complet هنا جا كمعينه، خدموا عيانات الخماسي كيما الشبكة تاع المحل هذيك. خاوتي هنا فيه deux USB في ال front، هادوني sûr، راني sûr بلي 3.0، mais لازم double checker في ال site. هادو عفايس تقدروا تشوفوهم نتوما ثاني فيريفيهم في ال site. Les boutons تاعو هام ليكم ديما يجيو، اللوغو هنايا تاع الكوندام. Bon، côté cable management هنا فيه عفسه هذه هنا il faut تاكدوا لي عليها. هذا خاوتي ال contrôle تاع ال RGB، من تقدر تكونترولي les RGB، وعندك هنا ثاني بلايص فارغين تقدر تزيد فيهم شوية des fans. هاي ليك هنايا les câbles اللي يجيو من ال front complet راهم هنايا حاضرين، كاين كلش. ياس خاوتي هنايا deux disques durs، وال design تاعهم ثاني يعجبني بزاف. دوكا l'équipe نوليو لل côté اللي راكم كامل مهتمين به، اللي هو ال côté هذا اللي منه هنا. L'équipe خاوتي احسن حاجة عجبتني في ال boîtier هذا c'est que هذه complet هنايا vide، ما كاين والو. سما هنايا ما تكسرش راسك الطول تاع la carte graphique اللي راح تركبها، مهما يكون الطول تاع la carte graphique حط في بالك بلي راح تدخل لك. هذا شغل الذكاء هذه كامل دخلوها حواليه، هذه généralement تكون كاينه هنايا، mais ça fait plaisir les disques durs كفاو لتحت، طلعوا ال boîtier شوية وسوبريماو لنا هذه. Donc هنايا متسع ما شاء الله. كيف دوكا côté تاع les fans اللي هما les ventilos، عندك هنا خاوتي 3 ventilos تاع Asus يجيو مع هنا، هادو RGB، تقدر تكونتروليهم بهذاك ال panel اللي نعتو لكم قبل. فيه ventilo واحد اخر يجي هنايا من simple، من les ventilos القويين تاع Asus، ومن الفوق عطاك لي تاع باش تقدر تركب نتايا رادياتور كبير، تسمى تقدر تركب رادياتور تاع deux fans هنايا يكفيك à l'aise. ولا تحب تنحي les fans هادو اللي هنايا تركب رادياتور تاع ثلاثة يكفيك هنا ثاني رادياتور خلاص. ثم ال boîtier هذا خاوتي côté تاع يتساع راهو bien. شوف ال design على ال côté هذا زيما ليك. L'équipe هذه هي، ما هي unboxing ما هي review، فيديو جاية في النص parce que c'était prévu تكون في التيك توك، ما حطيتها لكم هنايا. بصح خاوتي احيانا نكونوا بزاف على في تيك توك انستغرام، donc ضربوا كامل على ال lien اللي تحت. هذا هو ال boîtier اللي شفناه هنايا اليوم خاوتي، من مفيد ماشي الفيديو تاع اليوم، الفائدة الفيديو اللي راح نديرها لكم السمانه الجاية تاع مونتاج بال PC هذا. بزاف عفايس راح يخدموهم l'édition هذه تاع Gundam، carte mère، carte graphique، بزاف امور. ندير لكم وحده Intel وحده AMD. Donc خاوتي abonnez باش ما تراطيوش، والسلام عليكم.